بنيه تحبك عمرها 14 سنة من متابعيك وتتمنى تتزوجك وما تنام الا على صورتك. 14 سنة وتي تتزوجني؟ الله عليك. اي والله. ما اكو هيج. اي والله. يا انا كان عمري 14 عبال الزواج المبكر من الصبح. كل عقلك. وين اكو هيج بنيه؟ يبا هاي شلون هاي فرد نوب هاي. وليش؟ ولا كان بعمرك كنت اروح اجيب صمون حافي، تتزوجي مني، نوب تريد تنام على صوتي مخده؟ ما تقولين مخده؟ شو اتزوج منها؟ هسه البنية صار بمشاعرها خطيه. يا اخوي يا مشاعر وين اكو هيج؟ والله عمر 14 اروح حافي للسوق، كل عقلك. والله مو وحده كنا. والله نوب تنام على صوتي مخده يولي. فاليوم بنيه تحبك عمرها 14 سنة من متابعيك وتتمنى تتزوجك وما تنام الا على صورتك. 14 سنة وتي تتزوجني؟ الله عليك. اي والله. ما اكو هيج. اي والله. يا انا كان عمري 14 عبال الزواج المبكر من الصبح.